والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ منورين قناة المكتبة. معكم محمد، والنهارده هنعمل ريفيو لساعة جديدة من الساعات الشبيه الابل، وهي الساعة W26. الساعة دي بقى لها فترة كبيرة قوي ناس بتكلمنا عنها وبتسألنا عنها، والحمد لله اتوفرت اخيرا، فقلنا لازم نعمل ليها مراجعة. الساعة زي ما انتم شايفين كده فيها برضو اوبشنات كويسة. خلونا يلا نبدأ الفيديو ونشوف الدنيا هتبقى فيها عاملة ازاي. طيب قبل ما نبدأ في الفيديو هنفكركم، وزي ما احنا بنعمل على طول بنقسم الفيديو لثلاث أجزاء. في أول جزء عندنا فتح العلبة ومكوناتها، وتاني جزء بعد كده هيكون عندنا التفاصيل الخاصة بالأوبشنز اللي الساعة بتقدمها وفي إيه جوه الساعة. تالت جزء بيكون ربط الساعة بالموبايل والبرنامج الخاص بيها. في جزء جديد هيتضاف وهو الإكسسوري بتاعة الساعة، وإيه الإكسسوري اللي بتركب على الساعة الخاصة بأبل. وزي ما احنا شايفين حتى دلوقتي احنا مغيرين الأوستيك الخاص بيها ومركبين أوستيك من أوستيكات النايلون. فخلونا يلا نبدأ على طول. وأول جزء معانا وهو محتويات العلبة زي ما احنا شايفين كده بتيجي بالشكل ده، بتفكرنا بعلبة تانية بتاعة ساعة اتكلمنا عنها قبل كده، وهي الساعة W34، هتلاقوها موجودة في الايفون، ساعة من الساعات القديمة والكواليتي المتواضعة. لكن العلبة شوية شبهها برضو. جوه العلبة بنلاقي الساعة بالشكل ده اللي احنا شايفينه، وهي الساعة بتيجي او كل الكمية اللي متوفرة او اللي توفرت عندنا بتيجي باللون الفضي والاوستيك الاسود. وبعد كده عندنا هنا كابل الشاحن الماجنت، اللي انا شايف ان في اتجاه كده لكل كابلات الشواحن ان هي بتيجي ماجنتيك بالشكل ده، وبقت الكابل ده بقى منتشر في كل الساعات اللي بنعملها ريفيو. حتى الساعات الدائريه بقت بنفس الكابل اللي احنا شايفينه ده. فواضح ان في اتجاه ان توحيد الكابلات، وده هيبقى حاجه كويسه ان احنا في المستقبل نقدر نشتري الكابلات دي ونوفرها عشان لو الكلاينت ضاع منه الشاحن الخاص بالساعه. بعد كده عندنا الكتالوج اللي فيه كل التفاصيل الخاصه بالساعه، وفي كل الرغي اللي احنا بنرغيه الخاص بتفاصيل الساعه من جوه وايه اللي الساعه هتقدمه. دي كده محتويات العلبه. خلونا يلا على طول نشوف الاوبشنز اللي هتقدمها الساعه ونتكلم عن شويه تفاصيل تقنيه عن الساعه. نركن بقى الساعه ده اللي جنب وهنتكلم عن الساعه اللي معانا واللي احنا بنجربها بقالنا فتره في ايدنا. الساعه بتيجي بالاوستيك ده الخاص بيها واحنا بدلناه، وهنوريكم في اخر الفيديو الاكسسوري اللي بتركب على الساعه كلها. الساعه نقفلها زي ما احنا شايفين، ادي البادي بتاع الساعه وادي الشكل بتاع الساعه. الساعه بتيجي بابعاد ال 44 في 38 في سمك 10 و7 مللي. وزن الساعه 50 جرام. حجم الشاشه بتاعت الساعه واستحواذ الشاشه على الساعه 1.75 انش، اكبر استحواذ شاشه في كل الشاشات في كل الساعات الكوبي لابل، وهي الساعه الدبليو 28. اوبشن حلو قوي، وده اللي هيميزك لما هتلبس الساعه دي. دقه الشاشه من 320 385 بكسل، ده معدل بكسلات كويس جدا. كمان عندنا بطاريه 220 ملي امبير تقعد معاك يوم كامل لو هتوصلها، وممكن لو مش هتوصلها طول اليوم ممكن تقعد معاك يوم ونص ليومين. مش قلنا شويه تفاصيل تقنيه عن الساعه؟ تعالوا يلا نفتح الساعه. كالعاده ضغطه طويله لما بنضغط هنا كده بتعمل اون للساعه. طبعا الساعه ما فيش فيها زرار الجانبي، هي زرار واحد، هنا المايك وهنا فتحه السماعه. وفي الظهر هنا عندنا مكان الشاحن، وده السنسور الخاص بالقياسات. طيب ادي الساعه، ادي الشاشه زي ما احنا شايفين كده. حواف، اقل حواف ساعه موجوده. حتى لما هنقارن الساعه بالكي 8 دي، مثلا معايا الكي 8 هنا وادي الساعه ال 26. الكي 8 يعتبر هي نفس الحجم بتاع الشاشه. احنا بنتكلم على استحواذ الشاشه على الساعه، ما بنتكلمش على اي تفاصيل ثانيه بين الكي 8 والدبليو 26. هنا المقارنه بس في حجم الشاشه. هو حجم الشاشه هو واحد، لكن عشان هنا في الكي 8 الشاشه اكبر شويه، فاحنا عندنا هنا حواف اكبر. لكن هنا الشاشه العاديه بتاعه الساعه ابل المقاس 44، فهنا عندنا الحواف صغيره مش ومديه استحواذ اكبر للشاشه. لكن هو في الكي 8 نفس الشكل، لكن عشان الشاشه او البادي بتاع الساعه اكبر فالحواف هنا كبيره. مش هنتكلم ما بينها وبين الكي 8 لان الكي 8 بعيده كل البعد عن الساعه اللي معانا. بعد ما اتكلمنا عن الشاشه، عندنا هنا الشاشه فيها مجموعه من الخلفيات الكويسه اللي موجوده في كل الساعات الابل. زي ما احنا شايفين كده، دي خلفيه للثالثه، وادي الرابعه من الخلفيات الجميله قوي، وادي كده الخامسه برضه خلفيه مميزه قوي شكلها حلو جدا، وادي كمان بعد كده دي السته، وادي السبعه. هم حوالي 7 أو 8 خلفيات زي ما احنا شفناهم كده. التاتش بتاع الساعة، يعني التاتش بتاع الساعة بطيء شوية مش سريع. يعني مثلا لو هنقارنه بالاكس 2، الاكس 2 الشاشة بتاع التاتش بتاعها أسرع، لكن برضو في تضحية مع حجم الشاشة، بيكون في تضحية في بعض الأوبشن. فالتضحية هنا جت في الحجم أو في سلاسة التاتش. طيب عندنا لما بنروح كده يمين بنخش على القائمة، والقائمة دي تعتبر هي الأفضل لو هتستخدم الساعة دي. لما بنروح شمال بنروح هنا للأوبشن بتاع الجري والألعاب الرياضية المتعددة. لما بنطلع لفوق بنخش على الاشعارات، وبالتالي هو عشان مش متصل فبيجيب لي ان الساعه محتاجه
تتصل. بعد كده ننزل تحت هنا عندنا هنخش على بعض التفاصيل عن الساعه زي الاباوت بتاعها، والاباوت بتاعها زي ما احنا شايفين كده نوع الساعه ووتش 6 وتفاصيل بقى مختلفه عن الساعه. هي البراند الاصلي وهو اسمه ووتش 6. طيب عندنا بعد كده هنا في القائمه دي في البطاريه، وهنا في لو عايز تظبط منبه، وهنا لو عايزين نغير الستايل بتاع القائمه، وهو هنا السمارت ستايل او التسع تطبيقات زي ما احنا شفناهم. السمارت ستايل بيكون بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وهنا بيبقى يعني عشان بطيء شويه فانا مش حابب استخدمه، انا هستخدم احسن التسع تطبيقات، بيبقى الدنيا فيها سلسه شويه. اخر حاجه عندنا البرنامج الخاص بالساعه وهو برنامج الفن. طيب نخش جوه التطبيقات زي ما احنا شايفين. عندنا اول حاجه قائمه الاتصال، وبعد كده عندنا هنا لو احنا عايزين نعمل مكالمه، بعد كده عندنا هنا المكالمات الفائته والسابقه والكلام ده. في بعد كده عندنا المسج، وبعد كده عندنا هنا الاشعارات، عندنا هنا بعد كده البلوتوث، ودور لو انت عايز تدور على البلوتوث من خلال الساعه. في عندنا الخطوات الخطوات اللي انت مشيتها. بعد كده عندنا هنا بالمناسبه الخطوات بتقيس كويس مش بتقيس فيك، قياسات الخطوات كويسه. عندنا هنا الفايند ديفايس لو عايز تدور على الموبايل من خلال الساعه. في عندنا هنا معدل النوم وساعات النوم بتاعتي، في الهارت ريت، وفي نبض القلب، في تذكير بالجلوس كل وقت معين، وهنا في الالعاب الرياضيه المختلفه. في بعد كده عندنا البرنامج الخاص بالساعه. احنا كده جوه الاوبشنز بتاعت الساعه. هنا بعد كده عندنا تقارير الالعاب، في بعد كده عندنا درجه الحراره، في بعد كده عندنا هنا الضغط. بعد كده عندنا المنبه، وعندنا الكالندر، التحكم في الميوزك، التحكم في الكاميرا. عندنا بعد كده هنا ستوب واتش اظن، وفي بعد كده الحاسبه كويسه قوي، والشاشه كبيره فتقدر تعمل عمليات حسابيه بمنتهى السهوله زي ما احنا شايفين كده. طيب بعد كده في اخر حاجه، في بعد كده عندنا هنا الموشن بتاعت الساعه، تقلب الساعه فتقدر ان انت تفتح التليفون وتكتم تعمل سايلنت، لما تبص الساعه تنور، لما تهز الساعه ترد على المكالمه. في بعد كده عندنا هنا اللغات، ولو انت شغلت التزامن هتعمل تزامن مع الموبايل. لو عايز تختار لغه، في لغات كتيره تقدر تختار ما بينها. العربي موجود فيها التركي، فيها بقى ايه، فيها شويه لغات مختلفه. ده في بعد كده اخر حاجه السيتنج، والسيتنج فيه اعدادات البلوتوث، وفي اعدادات الوقت، في هنا تزامن، وفي نوع الساعه او الشكل اللي انت عايزه، التحكم في الساوند بتاع الساعه، اهتزاز فقط، ونوع الرنه، ونوع نغمه الاشعار. في بعد كده عندنا التحكم في سطوع الشاشه، عندنا 5 مستويات للتحكم في سطوع الشاشه، ادي مستوى 2 3 4 5. المستوى الثالث بتبقى الدنيا واضحه فيه، ودي مهله للشاشه بتنور بعد قد ايه، في عندك 5 و10 و15 و30 و60 ثانيه تقفل بعدهم. وفي عندنا هنا نمط القائمه زي ما احنا شايفين، لا اما سمارت ستايل او 9 تطبيقات، وانصحك تستخدم 9 تطبيقات عشان السمارت ستايل بتبقى الشاشه مهنجه شويه. طيب كده خلصنا كلامنا عن التفاصيل اللي جوه الساعه، خلونا ما نطولش عليكم ونخش على طول على ربط الساعه بالموبايل، وايه اللي هناخده لما نربطه، وايه البرنامج الخاص بيها. ففي عجاله مش هنطول في الموضوع دوت. اسم البرنامج الخاص بالساعه وهو الفان دو. تمام. نقدر نربط الساعه على طول اول ما بنفتح البلوتوث، او ما نفتح عايزين نفتح اول ما نفتح البرنامج لازم نفتح البلوتوث، وبعد كده بنخش على المزيد ونعمل اضافه جهاز. نتاكد بس ان البلوتوث بتاع الساعه مفتوح. هنخش على السيتنج ونشوف اعدادات البلوتوث. في نقطه مهمه برضو حابب اوضحها، ان لازم يكون انت فاتح البلوتوث، وكمان فاتح ان الموبايل يشوف البلوتوث، عشان يعني اللي هو العرض ده، لان هو من غيره الموبايل مش هيشوف البلوتوث. فخلاص تمام، هو شافها كده زي الفل. تمام، عمل كونكشن. ده بنتاكد ازاي ان هو ربط، بنعمل بحث. تمام خلاص هو ربط بالساعه كده. احنا ربطنا الساعه سوفت، ونقدر من خلال السوفت نفتح بقى التطبيقات اللي تجيب لنا اشعارات، وايه هيجي لنا اشعار من برنامج ايه والبرامج اللي احنا محتاجينها. وده الاوبشن ده بنعمله من السوفت. من خلال السوفت بيجي لنا الاشعارات على الموبايل، وبيجي لنا رسائل الواتساب والفيسبوك والحاجات الخاصه. من خلال برضو التزامن بتاع السوفت تقدر تعرف ان اذا كان في رن عندك، لكن ما تقدرش ترد، ولا تقدر تشوف رسائل، ولا تقدر تتصل من خلال السوفت، ولا تقدر حتى تتحكم في الساوند. الحاجات برضو المهمه اللي عايزين نقولها عن الساعه، تقدر تربط معاها ايربود على الموبايل، وتقدر ان انت تتحكم اذا كانت المكالمه تبقى في الايربود او تبقى في الساعه. تقدر كمان تسمع ساوند وانت لابس الايربود، وتتحكم في الساوند من الساعه عن طريق بقى الجزء الخاص بالتحكم في الساعه. نخش على الاتصال المباشر، وده ممكن نعمله من الساعه وممكن نعمله من الموبايل. نخش جوه الساعه ونعمل الاتصال الخاص بالبلوتوث، ونخش على البلوتوث نفسه دوت. هنعمل بقى بحث، وتمام نوافق على كل الاذونات اللي هتجيلنا. وهو اول ما بيربط الاتصال المباشر بيجي لك بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وبيبدا يشغل البلوتوث. طيب مجرد ما بنعمل تزامن المباشر مع الموبايل كده، احنا فتحنا في الساعه حاجات كتيره زي قائمه الاتصال زي ما احنا شايفين كده. بتبدا ان احنا عملنا تزامن مع معظم الارقام اللي على الموبايل، وبنقدر ان احنا نعمل مكالمه مع الناس من خلال التزامن. طيب هنا السكرول مش شغال طبعا، ما نسيت اقولها، بس هو مش شغال. لكن عندنا هنا نقدر نعمل بقى المكالمه بالمكان ده. وبعد كده عندنا كمان سجل المكالمات فتح بالشكل ده، ونقدر ان احنا
احنا نعرف كل المكالمات اللي احنا عملناها. بعد كده عندنا هنا الرسائل، والرسائل بتاخد وقت عما تحمل، ده كل الرسائل اللي على الموبايل. هنا الاشعارات بتيجي، ولما بيجي اشعار بيظهر في المكان ده، والساعه بتقرا عربي والاشعار بيشتغل عربي. طيب بالنسبه للتحكم في الميوزك بنقدر نعمله من خلال الساعه، وهنا بيتحكم في الميوزك، مفيش اي مشكله في الموضوع ده. كده احنا خلصنا الجزء الثالث الخاص بارتباط الساعه بالموبايل والخاص بارتباط الساعه بالسوفت. عندنا بقى جزء جديد هنضيفه في الفيديو، وهو اكسسوارات الساعه وبتركب عليها ايه. فاحنا عندنا هنا اول اكسسوري من اكسسوارات الساعه، وهو الستيك النايلون اللي شايفينه بالشكل ده كده، وهو تمام بيركب بطريقه كويسه وسلسه، مفيش فيه اي مشاكل، ونقدر نركب الاستيك بالشكل ده وبيركب بالشكل ده. عندنا كمان اكسسوري تاني وهو الكفر الخاص بكل الساعات اللي شبه ابل، وهو برضو بيركب بالشكل ده. والكفر ده من الحاجات الجميله قوي اللي هو شايفها في اكسسوري الساعه، بيغير لك شكل الساعه خالص، وبتحس ان انت لابس ساعه تانية. عندنا كمان نقدر نغير استيك الساعة للاستيك الحديد. هنعمل تجربة دلوقتي لتغيير الاستيك مع الاستيك الخاص ب او الاستيك المعدن، لذيذ قوي زي ما احنا شايفين اهو، والاستيك بيركب بطريقة سلسة وسهلة. تمام، ادي شكل الساعة برضو بقت حاجة تانية خالص. كمان عندنا نقدر ان احنا نركب الاستيك السيليكون، واوريدي الاستيك السيليكون بيكون جاي مع الساعة، فما فيش مشكلة. خلينا كمان نجرب الاستيك النايك المخرم، نشوف هيركب برضو على الساعة ولا لا. والله فتح لكم استيك جديد اهوت، يعني بص مدلعكم اخر دلع. لايك بقى يا جماعة، لايك وسبسكرايب للقناة، احنا بنعمل كل اللي احنا نقدر عليه عشان نوفر لكم كل المعلومات الخاصة بالمنتج. طيب هنشيل بقى الاستيك النايك، الاستيك المعدن، ونركب يلا الاستيك النايك ونشوف الدنيا هتبقى فيه عاملة ازاي. الناس اللي بتعاني من تركيب الاستيكر يا جماعه الموضوع بسيط جدا وسهل جدا، تحديدا مع الساعه دبليو 26 بصراحه مفيش اي كلكعه في طريقه تركيب الاستيك زي ما احنا شايفين اهو. تمام، الساعه بقت حاجه تانية، والام راكبين كمان، الام مركبين دلوقتي كمان الكفر، احلى دلع اهو. كده الساعه بتقبل كل الاكسسوارات الخاصه بساعات ابل. للاسف بس مش متوفر عندي سكرين دلوقتي، لكن هي يعني بدل ما ركب عليها كل الحاجات دي فيركب عليها سكرين مفيش مشكله. طيب كده خلصنا الريفيو الخاص بالساعه دبليو 20. اتمنى ما اكونش طولت عليكم، واتمنى اكون وضحت لكم كل المعلومات الخاصه بالساعه. اشوفكم في فيديو جديد وساعه جديده او منتج جديد. كان معاكم محمد، دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.